أكد سفير جمهورية مصر العربية لدى الكويت ياسر عاطف أنه استجابة لطلب الجالية المصرية العاملة في الكويت قامت السفارة المصرية بفتح سجل للمعزين في ضحايا الطائرة المصرية المنكوبة، مشيرا أن أبواب السفارة مفتوحة لاستقبال المعزين سواء من أعضاء البعثات الدبلوماسية والجاليات العربية والأجنبية لدى الكويت أو من أبناء الجالية المصرية المقيمين في البلاد. الجالية المصرية في شتى دول العالم مطالبين بأن احنا يكون في سجل تعازي يعربوا فيه عن تضامنهم وشعورهم بالمصاب الأليم اللي ألم بكثير من المصريين وباقي الركاب من شتى جنسيات دول العالم. احنا مشاعرنا الإنسانية في هذه اللحظة مع الكل طبعا، ومع أولادنا وأخواتنا بالتحديد. فاحنا كان لابد ان احنا نتجاوب مع هذه المطالب ونفتح سجل تعازي، فاحنا بالفعل قمنا بذلك هنا في الكويت النهارده وبكره والثلاث ايام دول هيكون متاح للمواطنين المصريين اهلا وسهلا بهم في بيتهم يجوا يسجلوا مشاعرهم تجاه هذه الحادثه الاليمه.